كما في المجال، pourtant المجال اللي راني فيه كما نقول لك فيه بزاف عراقيل. كما نقول لك، لا، لكن قول لي قبل، تخير مع المشاهير طبعا كمان مع المشاهير. D'accord، ويلا كمل لي عن العراقيل، لقيت عده عراقيل وصعوبات. لقيت بزاف صعوبات. كاين اللي يقول لك راه يصور مع المشاهير، كما يقول لك راه يقول لك bien، وهي راه كما نقول له اخي الكريم بلي راك مكشي في الكواليس. وانما الحمد لله كما يقول لك وليد فاميليا jamais يخاف، ربي سبحانه هو اللي يسطر لك كل شيء. كما يقول لك لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا. دوكا مثال انسان، هذه شغل حبيت نديها message للناس كامل. انسان بينك وبين هذاك الشخص بالك ما تفهموش، بالك معايا أنا يتفاهم. صح، يعني ما يدخلوكش انت في الوسط. يعطيك الصحة، ما صح، يعني حنا تجملهمش مع نشوفوا هاد بعضها. الظاهرة بزاف، ولا تيقول لك انا فلان ما نتفاهمش معاه، انت علاش راك معاه؟ يحب يعني يجبدك تاني في صفة. Voilà. تما ماذا بيك كيما يقول لك تحط الرحمة بالك تحاول تصلح بيناتهم افضل، خير ما تروح معاهم تولي في فتنة واحدة اخرى. ليش ما كانش حاجة ما نقدرش نفروها. يعني surtout في هذا المجال، يعني تتعامل انت مع فنانين مجال وشغلين. تنافس، هي كما يقول لك التنافس. وكاين واحد النقطة اللي نوصي فيها كما يقول لك يودي المشاهد تاعنا، عندك يديك الغرور، الغرور هذا يديك شغل الشجع، راح يديك للتهلك. من تواضع لله رفعه. اكيد صح. ان شاء الله ياخذوها بعين الاعتبار. إن شاء الله. هذه النصيحة سيدي علي.